سالوا لا فامي، شخباركم كي دايرين مع الصحه؟ اليوم جبت لكم واحد السؤال، نعطيكم 20 سكوند باش تلقاو الجواب عليه. شنو هو الفرق ما بين توم كروز، ستيفن سبيلبرغ و اينشتاين؟ دونك بوندون نتوما كتفكروا نقول لكم ما تنساوش ديروا ابوني للماشين على لي فيديو ديالي كيعجبوكم، ديروا ان بتي بوس لا فيديو الا عجبتكم لا فيديو ديال هاد السيمانه، وبارطاجيوها مع لا فيديو باش المنفعه تعم على الجميع. الوغ هادوك ثلاثه ديال الناس كاملين فيهم لا ديسلكسي. دونك اليوم لا فيديو ديالنا نهضروا على لا ديسلكسي. شنو هي لا ديسلكسي؟ شنو هما الاعراض ديال لا ديسلكسي وكيفاش نعاونوا ولادنا باش يتخطاو هاد المرض. دونك كما قلت لكم السيمانه الفايته، لي ديس هما واحد الاضطرابات نورولوجيك، دي تروبل نورولوجيك كيقيسوا الطرف الشمال ديال المخ ديال الانسان، كسوا الدراري ولا لي زادولت كلشي بحال. دونك لا ديسلكسي هي اضطرابات في تعلم القراءه. دونك الولاد ديالنا كيكون عندهم مشكل كبير باش يتعلموا يقراو. اذا ما كانوش، وهذا المشكل كيبقى معنا مع الناس اللي فيهم هاد الاضطرابات حتى كملي كيكبروا الى ما تعالجش. دونك كيفاش نعرف ولدي فيه لا ديسلكسي؟ دونك البروميير سيمبتوم لا ديسلكسي هو الدري باغ كيهضر معطل، لان حيت ما كيسمعش كومون دير الصوت ديال الكلام، ما كيسمعوش مقعد. دونك فورسيمون الهضره ما كتصايبش بكري، وكيكون عنده واحد لو روتار في لو لونغاج، كيكون عنده كيتعطل في الهضره. تاني نقطة كما كانوا كيقولوا سيدنا الأولى، ما كتفرقش ما بين الليف والزروطة. مالوغوزمون الدراري اللي فيهم لا ديسلكسي ما كيفرقوش افيكتيفمون ما بين الحروف اللي كيتشابهوا في الكتابة. باغ اكزومبل كيفرقوش ما بين التا والثا، ما كيتفرقوش ما بين التا والبا. في الفرنسيه ما كيفرقوش ما بين لو دي لو بي، ما كيفرقوش ما بين لو كومون دير لو اي لو اي. هادو كاملين ما عندهمش هاد لي سوبتيليتي هادو. بعض الخطرات كنلقاو الدراري ديسلكسيك باغ اكزومبل جو في او مارشي كيكتبوها كامله ملاصقه كلمه واحده، ما عندهمش واحد لا لوجيك ديال بان لو جو في او مارشي، ما عندهمش ديك لا لوجيك بان الكلام كيتقسم. دونك فوالا، دونك كما قلنا ما كيفرقوش ما بين الحروف. وكتكون عندهم ملي كتكون عندهم واحد التمارين ديال القرايه كينفروا، ما كيبغيوهاش، كيبغيو الناس يقراو لهم، ولكن باش يقراو هما واحد كيجيهم واحد العيب ثقيل، باسكو واحد النص اللي انت غتقراه في 4 ساعات هو غيقراه في نص ساعه فواغ ساعه. دونك فوالا، دونك يا سا اوسي كتكون اوسي النفسيه ديال ولدك ولا بنتك كتكون شويه ماشي هي هذيك، لان كيتقارن مع صحابو على صحابي كيقراو وانا ما كنقراش. دونك هي اوسي بالنسبه للدراري يلاه نورمالمون لا ديسلكسي كديتيكتا من نقدروا نعرفوا بان ولدنا فيه لا ديسلكسي من 5 سنين. وكتكونفيرما ملي كيوصل للتحضيري، دونك القسم الاول الابتدائي. حيت نورمالمون الدراري الصغار ملي كيدخلوا الابتدائي عندهم 3 شهور باش يوليو كيعرفوا الحروف، كيقراو كلمات، كيقراو بعض الخاص جمل فيها 2 ولا 3 الكلمات. طوندي كو الدري ديسلكسي كيكمل التحضيري وكيكون باقي ما كيعرفش يقرا. دونك فوالا، هادو كلكو بتي زيليمون اللي ممكن يديرونا على لا بيست ديال ان ولدنا عنده واحد الاضطرابات في القراءه. كيفاش المهم من هادشي كامل؟ كيفاش نعاون ولدي باش يتخطى لا ديسلكسي؟ هي احسن حاجه نمشي نشوف البيدياتر، والبيدياتر يصيفطني عند لورتوفونيست ويصيفطني عند الكيني. هادو كاملين ناس اللي خصهم يحطوا واحد لو دياغنوستيك، واحد يعطيو السمي، يقولوا ولدك فيه واحد الاضطراب، ولدك فيه ولا بنتك فيها شي حاجه. باش باغ لا سويت تقدر تمشي عند الاداره ديال المدرسه، عند الاستاذه ديال الطفل ديالك، ودير واحد لو سيستيم دابرونتيساج اللي يقدر يعاون ولدك ولا بنتك باش تولي بحال صحابها. لان يا با ماجي. الطفل اللي فيه لا ديسلكسي ما عمره ما غيكون بحال شي دري اخر.
دائما خصو الوقت اكثر من صحابه باش يقرا، الوقت اكثر باش يدوز الامتحان، الوقت. دونك خصنا نمشيو نشرحوا الموضوع للمعلمه ونقول لها فوالا ها لو دياغنوستيك اي طومبي، الطبيب ها شنو قال لي شنو قال لي. دونك خصنا نعاونوا الطفل باش يتخطى هذه العقبه. خص الاستاذه وسي خصها عليه الدراري حيت ما كيسمعوش الصوت ديال بصح ديال الصوت ديال الحروف. دونك الكتابه غتكون حتى هي معطله. دونك يفهم باغ الناس اللي عندهم لي مويان الولد بلاصه ما يكتب بيديه يكتب يتعلم يكتب فوق ان كلافي. لو بلوتو تعلم يكتب فوق ان كلافي لو ميو سي. دونك الي ميتر اون بلاص واحد لو سيستم في القسم باش يقدر ولدك ولا بنتك يتخطى هاد العقبه. ثاني نقطه هي العامل النفسي. العامل النفسي خصنا دائما نشجعوا ولادنا، وما عمرنا نهضروا على اغلاط، دائما نديروا القدام الانجازات اللي دار، الكلمات اللي تعلم، هذا الشيء كامل نحطوه اون افون باش ما يحس براسو قليل، يحس براسو بانه راه داك الخدمه اللي كيدير راه كتجيب المنفعه ديالها. باش نعلموا وسي التعلم ديال باش نعلموهم الحروف، باسكو هذه راه قضيه صعيبه بزاف. نورمالمون كان جبت لو كوفري كامل، ولكن بنتي بدات كتلعب قبيله دونك بقاو غير لي ثلاث. كاينه واحد لا ميثود اسمها لا ميثود دي زالفا. دونك لي زالفا هما واحد ليستوار، واحد لو كوفري كيجي فيه لو سي دي ليستوار ولو غيد اللي كيعاون الوالدين. دونك لافونتاج ديال لي زالفا هما نورمالمون سي دي لتر en 3D en 3 dimensions. donc الدري ممكن يقيسهم. donc par exemple le M de monstre. donc دائما الدري كيعقل على le monstre هو M et forcément la lettre كتدخل. donc le monstre il fait par exemple le R de robinet, et le robinet il est furieux donc il fait et donc le son du R c'est et donc forcément quand tu تعاود القصه et tout et الدري forcément à force de répéter l'alphabet بالفرنساويه en tout cas كتدخل facilement. هذا le coffret allez عنده الثمن ديالو il est un peu cher. كيتلقى في امازون. donc c'est les alphas, la méthode des alphas بالنسبه للناس اللي sont intéressés. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لي مويان وما قادرينش ما يقدروش يشريو لي زالفا با د بانيك. شدوا العجين وبالعجين صايبوا الحروف وعاودوا القصه اللي بغيتو نتوما. الحاجه الوحيده خص القصه خصها دائما تكون لا ميم، حيت هذيك بالمعوده داكشي كيدخل للراس ديال الدري. دونك بالعجين نصايبوا الحروف بالعربيه نصايبوا الحروف بالفرنسيه، والدري ممكن يقيس وممكن غيبقى دائما يحاول الحروف وغيعقل عليهم. وهذه هذه الطريقه بالنسبه للدراري اللي ماشي ديسلكسيك. بالنسبه للدراري اللي سون يلاه كيتعلموا الحروف نقدروا نبداو معاهم بهذه لا مانيير، باسكو علي بعض الناس عندهم الحاسه ديال اللمس مطوره اكثر من الحساس ديال السمع ولا ديال البصر. دونك كيبغيو يقيسوا الحاجه باش يبقاو عاقلين عليها. دونك فوالا كما قلت لكم خذوا العجين صايبوا مع ولادكم الحروف باش الحروف يدخلوا شويه بشويه. voilà quelques petites astuces. Le dernière astuce هي les fiches de mots. كما قلت لكم الدراري الديسلكسيك ما كيبقاوش كيعقلوش على الصوت ديال الكلمه. دونك بقاو نديروا دي فيش، نشدو فيش كارتوني نكتبوا فيهم كل نهار 20 كلمه 15 كلمه 30 كلمه على حسب، والدري يحفظ دوك الكلمات يصورهم في مخه. اي دونك هكا مهما هو كيحفظ دوك الكلمات ما هو الفوكابولير كيدخل للراس. دونك نخدموا معاهم هذوك لي فيش دو مو. ولا وندخلوا الرسوم نلعبوا بهم نلونوا نكتبوا، يعني ندخلوا شويه ديال اللعب في القرايه، باسكو القرايه ما خصهاش دائما تكون سيريوز. راه ملي كتدخلوا القرايه فيها شويه ديال الضحك وشويه ديال الترفيه هيتو راه كتدخل بلو فاسيلمون للدماغ ديال الدراري. بون لا فيديو ديال اليوم وصلت للنهايه ديالها، جيسبر عجبتكم. كنتمنى دي كومونتير بارطاجيو معايا لي زيكسبيريونس ديالكم. الله يعاونكم. جو vous aime beaucoup.
Prenez soin de vous pour pouvoir prendre soin des enfants et à la semaine prochaine. Salut!